سواء كنت تاجرا أو مستثمرا، وسواء كنت بائعا أو مشتري، ستواجه حتما هذا وبشكل مستمر. فكيف ستتصرف؟ تتفاوض على صفقة أو سلعة ما وتبذل قصارى جهدك لتبيعها بعد أن تظهر مميزاتها، بل وتعرض عليه خيارات متعددة، وبعد جهد كبير اقتنع المشتري بالشراء، وأخيرا أخرج نقوده وعدها وسلمها لك كاملة، أو أخرج قلمه ووقع عقد الشراء. ها أنت الآن تتنفس السعداء، فقد نجحت الصفقة أخيرا. استلم سلعته واستلمت نقودك. هل انتهت عملية البيع؟ انتظر، لم تنتهي بعد. لماذا؟ ابقى معي لتعرف. أنا المقداد السلمي، وأشكرك على بقائك لآخر الفيديو، فهناك طلب سوف أطلبه منك. طيب، بعد أن استلمت المال واستلم المشتري السلعة، قد يطرأ عليه أن يتردد ويخطر في نفسه أن السعر الذي دفعه مبالغ فيه، أو ربما قرر تأجيل الشراء فترة، فهو بحاجة لهذا المال لأمر آخر ممكن أهم. وهنا يقول لك بكل بساطة: معذرة، أعد إلي نقودي، فقد تركت هذه البيعة ولا أريدها. هنا كثير من التجار قد يرفض ذلك، أو يوجه لوما شديدا للعميل، وربما يطلب منه ألا يعود للتعامل معه مرة أخرى بحجة أنه ضيع وقتي. لكن هذا كله سببه جهل التاجر بما يسمى في شرعنا وفقه التجارة بخيار المجلس. فما هو خيار المجلس؟ لحظة، قبل خيار المجلس هناك أقسام كثيرة للخيار في البيع، أشهرها 10: خيار المجلس، والشرط، والغبن، والتدليس، والعيب، والخيانة، وخيار الاختلاف في الثمن، وخيار تفرق الصفقة، وخيار الإعسار، وخيار الرؤية. أما خيار المجلس فمعناه إذا حصل الإيجاب والقبول من البائع والمشتري وتم العقد، فلكل واحد منهما حق إبقاء العقد أو إلغائه ما دام في المجلس، يعني في المكان الذي تم العقد فيه، إلا إذا اتفقا على أنه لا يوجد خيار. تسرع المشتري بالشراء فجعل له الشرع هذا الحق لتدارك ما عسى أن يكون قد فاته بهذا التسرع. روى البخاري ومسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. يعني للبائع والمشتري حق الرجوع في البيع أو الاستمرار فيه ما دام لم يتفرق. طيب، كيف يحسب التفرق؟ يقدر في كل حالة بحسبها. فمثلا في المكان الصغير يخرج أحدهما منه، أما في المكان الكبير إذا غير المكان إلى مكان آخر بخطوتين أو 3. لكن إذا قاموا مع بعض أو ركبوا السيارة سويا فخيار المجلس باقي، في أي لحظة يستطيع أحدهما الرجوع عن البيع. والتفرق بالعرف، يعني إذا المتعارف عليه أن هذا تفرق يبقى كذلك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكان جميعا، أو يخير أحدهما الآخر فتبايع على ذلك فقد وجب البيع. وإن تفرق بعد أن يتبايع ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. لذلك ابن عمر رضي الله عنهما باع ذات مرة للخليفة عثمان بن عفان رضي الله عنه أرضا أو عقارا بوادي القرى بمبادلة معه بأرض له بخيبر. فلما تمت البيعة خرج ابن عمر مباشرة من بيت عثمان خشية أن يغتنم عثمان خيار المجلس هذا ويعود في البيع. وكان هذا سلوك ابن عمر الدائم، إذا اشترى شيئا يعجبه يفارق مباشرة صاحبه ثم يرجع إليه إذا احتاجه. بل إن القاضي شريح المعروف بأقضى العرب قد قضى بذلك عندما اختصم إليه رجلان، اشترى أحدهما من الآخر بيتا ب4,000 واتفقا، ثم فكر المشتري وقبل أن يتفرق عن صاحبه قال: رد لي نقودي، لا حاجة لي في هذا البيت. فاعترض البائع وقال: قد بعتك وانتهينا. فاختصم إلى شريح فقال: هو بالخيار ما لم يتفرقا. طيب، اللي يبيع على الانستغرام ولا على الواتساب ولا على الانترنت عموما، كما ذكرت العرف هو المحكم للتفرق. فمثلا إذا كانوا في محادثة بيع وانتهت بالقبول والإيجاب وتم البيع، يبقى خيار المجلس قائما حتى تنتهي هذه المحادثة. صحيح ولا لا؟ أرجوك، أكيد قابلت هذا الموقف في بيعك وشرائك أو حتى تجارتك. كيف كانت تجربتك؟ هل يلتزم الناس هذه الأيام بخيار المجلس؟ شاركني هذا في التعليقات لنطمئن أن الأمة لا تزال بخير. ألقاكم على خير.